بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نعاود لكم واحد المعاودة اللي طرات مع الوالد ديالي الله يرحمه. حنا من أكادير ولكن سكننا في مراكش بلاد الحمراء. ايوا كلهم صحابو كانوا كيشريو الزنزلان وكانوا كيربحوا فيه. قال لي اودي اجي انت تسري الزنزلان وراه ان شاء الله غادي يكون فيه الخير. مشى مسكين هو يشري الزنزلان شي 6 طون كنعقى عليها بحال البارح. الزنزلان طلع، قال له انا غادي نبيع الزنزلان. ملي طلع وطلع فريمون بواحد فريمون طلع بشي 60 ريال ولا كيعقل، طلع مماش مزيان وهو يطلع فرح. قال الحمد لله حنا شرينا الزنزلان ب 60 ريال، دابا طلع 120 ولا 140 ولا 150 ريال، دابا يجيب الله الرزق. شرا 6 طون، جا كيحسب ديك 6 طون كيلقى خص فيها طون مشات، ولا ملي حسبوا ليه ولا كلهم الناس ربحوا في الزنزلان غير هو مسكين ما ربح في الزنزلان. ملي كان في المغرب مسكين كان دائما قانوني، ملي كان في فرنسا قانوني. تيبغي يقول والله الا كيبغي بنادم يربحو فين ما مشى كيربحو. ها هو مسكين كلهم الناس شراو الزنزلان كلهم ربحوا فيه غير هو، وانا كنعقل في لي زافير ديالو ديما كان هكذا مسكين. كلهم الناس كانوا كيربحوا ولكن هو ما جاب سيدي ربي. الرزق في يد الله. لا سيدي ربي كيبغي يعطي الواحد راه كيعرف كيعطي ليه، ولا ما كيبغيش ما كيعطيش. ولكن اون شوز لي سور، كل ما كيدير سيدي ربي سي بور لو بيان دو لا بيرسون. كاين واحد اللي هو مسكين وكاين واحد هو اللي غني. هذاك المسكين il est toujours en contact avec le bon Dieu. علاقاش دايما خاصو، ها هو خصو باش يخلص الضو، ها هو كيغوت لسيدي ربي، ها هو خصو باش يخلص هادي، ها هو كيغوت لسيدي ربي. Ça veut dire que quoi que toujours il est en relation avec le bon Dieu. Des fois le riche non, parce qu'il a tout ce qu'il faut, il n'est pas toujours en relation avec son créateur. Donc il faut voir les choses d'une vision qui est de la religion, une vision qui est de quelqu'un qui est attaché au bon Dieu. وانا كنعقل واحد النهار قالوا لي ودي راه غادي يصيفطوا ليا جده، سير لايروبور جيبها. كنعقل بحال البارح خد عند واحد السيد تريز انتيليجون، بقى ودي انا ما عندي فين نسكن وغادي يصيفطوا ليا جده، في غادي نديرها النهار الاول. قال لي ودي خصك تفهم واحد القضيه هادي. شوف اش قال لي داك البنادم اللي هو عنده العقل. قال لي لا سيدي ربي جاب ليك جدك اللي يديك تيبغي يقول بغاك باش انت تكلف بها، ودابا تشوف غيتكلف بجدك وغيتصوب ليها كلشي، غيتصوب ليها الدار، غيتصوب ليها كلشي. اي سيتي ولا كنمشي عند شي واحد باندي غادي يقول له ودي راه جده غتجيني، غايقول لك خليها في الايروبور. لكن واحد اللي هو خايف الله، واحد اللي هو دياني، واحد اللي كيعرف بين كغير سيدي ربي، كيعرف بين كل ما هي حاجه ما عند سيدي ربي. une personne il peut pas bouger si le bon Dieu le fait pas bouger. هو كتشوفوا حتى انا ما يزعل حتى نشوف الصالون ديالي وغير ديال الناس قانونيين وصافي. حتى انا كنت في المغرب الحمد لله قانوني، كنت في فرنسا قانوني، وحتى انا فين ساكنين قانوني. سيدي ربي الا كيبغي يعطي لواحد ماشي الا غنمشي لفرنسا، غير حتى انا كنت في فرنسا، حتى الوالد ديالي كان في فرنسا، ولكن سيدي ربي ما عطاناش. على سيدي ربي خفى عليه يعطي بنادم في المغرب الا بغى يعطيه، ما خفات عليه. الا سيدي ربي غير هذاك اللي هو مشى لفرنسا وعفى الله عليه، هذاك سيدي ربي بغى باش الرزق ديالو يكون في فرنسا،
لو كان بغى باش الرزق ديالي يكون في المغرب يكون في المغرب. والحمد لله عشنا في المغرب، الله يعمر هذيك الدار، عشنا معاكم، الله يعمر هذا دار، كنا معاكم، شربنا معاكم، تبرعنا معاكم، ما عمر ما درتو لينا شي حاجه اللي هي ما مزياناش، دائما كنتم مزيانين معنا. سي بور سولا اون دو ايتر ريكونيسون بور لو ماروك. سيدي ربي يحفظكم، سيدي ربي يدون لانتيليجونس، بلوس دانتيليجونس، il est très intelligent سيدي محمد، ولكن qui lui donne plus d'intelligence ان شاء الله باش يصوب مزيان ان شاء الله. J'ai entendu que le Maroc il est devenu un paradis. Ça fait 20 ans que je ne suis pas entré au Maroc malheureusement, mais j'ai entendu que le Maroc il est devenu un paradis. Alhamdulillah. ربي يقويكم والمغاربه ربي يطلعكم ان شاء الله وتكونوا دائما فرحانين وربي يعطيكم من عنده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. باش بدينا غادي نعاود لكم واحد المعاوده اللي فيها بزاف ديال العقليه. هذا واحد السيد جالس في واحد القهوه، ايوا صحابو دايرين به وكل واحد كيقول اي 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 درت ديك لافير وراه خسرت فيها. اي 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 صاحبو الثاني كيقول راه انا درت ديك لافير وخسرت فيها. ايوا اللي كيقول وانت تقول ودي انا ما عمر ما خسرت، انا ديما رابح. لا غدا هو يمشي عند واحد السيد ان كونسيي كيعطي العقليات، قال الله يخليك انا دابا جالس فواحد القهوه، وملي جالس في ديك القهوه راه كنشوف الناس كلهم كيبقى فيهم الحال ملي كيخسروا، انا ديما رابح ما عمر ما خسرت. دابا الله يخليك اعطي لي واحد العقليه باش نخسر. قال اودي دابا هذا اش عندهم في راسهم؟ الناس كيبغوا يربحوا وهذا بغى الخسران. قال اودي اسمع دابا حنا ساكنين في الموين اوريون، الا تمشي ودي تمر ديه للعراق غادي تخسر، بحال كتمشي للسكيمو كدير لهم لاكلاص تماك بلاد لاكلاص. حتى هنا واخا تمشي الا تمشي للعراق وهي بلاد التمر ودير لهم التمر من هنا راه غادي تخسر. اولا داك السيد هو هز تمر دارهم على الجموله وغادي للعراق. في العراق كان واحد السوق، وفي داك السوق كان اللامين ديالهم كان لاباس عليه و تيعجبو يبين راسو وهو يدير كلشي ذهب، سوق كلشي ذهب وهو غادي في السوق كيدور كيبين لهم داك الذهب اللي عنده، هو مع ديك كيبين داك الذهب وهو طحيت ليه واحد السلسله ديال الذهب اللي كان فيها واحد الديامونطه ديال الجده ديالو اللي عطاتها ليه، بقى فيه الحال. وهو ينوض دوك الناس كلهم في السوق قال لهم ودي قلبوا لي على السلسله، كيقلبوا عليها، هو هز عينو كيشوف واحد السيد جاي مع الجموله وجاي تسنى حتى جا، قالوا السلام عليكم، قال لي وعليكم السلام، قالوا قول لي اش جايب؟ قال ودي جايب معايا التمر. قالوا منين جيتي؟ قال جاي من ديك البلاد. قالوا شحال واه؟ انت دابا جاي ضرب 600 ولا 700 كيلومتر على الجموله والشموشه وجايب التمر، راه غادي تخسر، هادي بلا التمر، اش عندك في راسك؟ قال ودي تعاود له، قال ودي انا جالس في واحد القهوه وصحابي كلهم كيخسروا وكنشوفهم كيتفقسوا، وانا بغيت جو في سونتيغ ان تي بو ديك الفقسه اللي كيتفقسوا، بغيت نحس بالفقسه اللي كيتفقسوا صحابي. وهو يقول لي ودي كيقولوا عليا الا انا كندير الليت ديالي في الرمله وهو خشى يدو في الرمله، انا كنخرج الذهب والديامونط وهو يخرج ليه السلسله ديال جداه.
السوق كلها كيقلبوا عليها ما لقاوهاش، غير هذاك هو اللي لقاها. قال له ودي المزال ديالك والسوارتي ديالك طلع هكذا، انا هاد التمر كلشي اللي جبتيه انا نخلصهم لك بثمن مزيان، وندي من عندك هاد التمر كلهم اللي لقيتي ليا هاد السلسله ديال جده اللي هي ما عندها ثمن. وقال لك شوف انت السوق كلها كيقلبوا عليها وحتى واحد ما لقاها، ولكن هذاك اللي السوارتي ديالو طالع اللي هو جا باش يخسر وهو رابح، لقى السلسله ديال الديامانت. يعني شوف حوايج ديال سيدي ربي سبحان الله العظيم. بنادم الا هو في السوارتي ديالو يطلع راه دائما يطلع، واخا يبغي يخسر يمشي دائما طلع. ربي يعطينا ويعطيكم السوارتي يكون طلع ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.